الرائع لو عدو ريخي اي تأمنيت هميتي انا العاقي انا كل عاقي كل حقوق الا الحقوق اي هذا كي سمعنا زي ما قوز عدنا مرادة مي في الجربة كي سمعنا يسمعوا تادانا مقدشو انا يسغي مالتكو كنولي موارد اللي هذا اللي موارد المزارب عندك تقبرني كي زارب علي اي اوريتي سمح دجي اوريت عيني السح دجي ما لا زاد حسر جد بابا حسر حدر بدأ هذا نخوغي وامبي أتهم إلو أبغي نخي هم جرام هم التفاتو يتفضلوا أنا ورجع قالوا ورزاتي برخزري أنا بقول هاي بتسند علينا أنت حسر تخدكو أنت أبرهت عيني أنت فارق ديخي اسمع عشاها خايلو مخا قبريوت بعد ما ينقال تصفي عطراس بيركال لها عطراس تايلاتنا مسورق لا يتنقرقي مالتي أي حنتي طايرت كخينا كاورهت نايخس أنا يطبق إلاتني أنا خوازادو بقى أجيرا ترمش عطرا أتعمل هذا قالي عطرة تسبر تعمل تكيرا راح تورد عطرة تسبر له أتورد أنا كباخل مثلا سيفودي ويلي أنا عادي حميتني الأخي أنا يولس كذا قرنا سويت خيلاتني أنا خوازادي ترمش بعصويت قديم بده واو عد بعد أكو سويتهم الخنقي أملاب أنت حدا مرة تحاول كي سمعك